سلام، كراكم غاية؟ لاباس؟ ان شاء الله كاع تكونوا في نعمه. وليت معكم فيديو جديد، وهذا الفيديو كان بطلب من متتبعاتي. شوفوا هنايا شحال commentو لي وقالوا لي خدمي لنا حرف M. الحمد لله اليوم لبيت لكم الطلب تاعكم. ما عليكم غير تشوفوا الفيديو حتى للتالي وما تنسوش ال j'aime وتعليق محفز. كما العادة عندي خيط الصناره 0.5 وعندي خرز 0.6. الكيس فيه رطل، شريته 80,000. تنجمو تخدمو ب0.8 وتاني 0.4 تاني خدم. ديت واحد المتر من خيط صنارة، عندي 4 حبات من الخرز. شوفوا هنايا غادي نديرهم في المنتصف ونرفع خرزة واحدة، نعاود نرجع فيها الخيط اللي راها خارجة منها، غادي نرجع فيها بحيث ندير الاخرى دائرة، بحيث ندير دائرة كما كتشوفوا، ونجيب هذا الخيط اللي كان في الجهة الثانية وندخله في هذيك الدائرة ايا ونسحب. غادي نتحصلوا على غرزة رباعية. شوف، normalement خدمتها هذه معاكم شحال من خطرة وراكم حافظينها. دروك غادي ندخل زوج خرزات منا وخرزة واحدة من هذا الطرف. بهذا الشكل. دروك غادي نرفع خرزة واحدة، اللي راهم هنا كاين زوج، غادي نرفع خرزة واحدة، نعاود نرجع فيها الخيط. بحيث نشكل دائرة، ونجيب الخيط الزاوج تاع اللي كنا درنا فيه خرزة واحدة وندخله في هذيك الدائرة بهذا الشكل ايوا ونسحب. غادي نتحصلوا على غرزة رباعية ثانية. شوفوا، غرزة رباعية ثانية. دروك تاني غادي ندير زوج منها وحدة منها ونعاود نفس الطريقة. غادي ندير 5 غرز. كيفاش نديرو؟ نحسبو 1 2 3 4 5. كي نجي في الخامسة نولي معاكم. والغرزة الخامسة راكم تشوفوا 5 غرز بنفس الطريقة اللي كنا درنا بها الزاوجة. صحيح. دروك اش غادي ندير؟ غادي في هذا الخيط الفوقاني هذا ما غاديش نخرب فيه. دروك هذا الخيط الفوقاني راكم تشوفوا الاتجاه تاع هذا الخيوطه، راكم تشوفوا راه الفوقه. دروك هذا الخيط غادي نديرو فيه 3 خرزات. شوفوا هنايا 3 خرزات. غادي نرفع وحده، نعاود نرجع فيها الخيط. شوفوا هنايا رجعت فيها الخيط بحيث شكلت دائرة كما تشوفوا. غادي نجيب هذا الخيط وغادي ندخله في هذه الدائرة ونسحب. غادي يتبدل الاتجاه تاع الخيط. شوفوا من ولا الخيط كم تشوفوا. دروك غادي في هذا الخيط هذا الفوقاني غادي نديرو 2 خرزات. غادي نديرو دروك غرزه ثلاثية، خاطرش انا باين ندورو كشغل كي نبغوا ندورو كاع نديرو غرزه ثلاثية. شوفوا هنايا راه عندي 2 خرزات، غادي نرفع وحده. عبالكم الخدمة في هذا اللؤلؤ ولا في الكريستال ولا المهم هذه الخدمة ممتعة، surtout اللي يكون يبغيها. وغادي نجيب هذا الخيط التحتاني ندخله في هذيك الدائرة ونسحب. سوا يلق له التركيز ويلق له الحساب. غادي نحكم هذا التحتاني غادي ندخله في هذه الحبة تاع اللؤلؤ ولا تاع الخرز. شوفوا كيفاش نسحب. شفتوا كيفاش ولت؟ اي غادي ندخل فيها، غادي ندخل زوج حبات من الخرز. شوفوا راهم فيها 2 حبات. غادي نرفع وحده كما العادة ونديروا العقدة تاعنا باش تثبت الغرزه. شوفوا بهذا الشكل. ايوا نسحب. راكم تشوفوا الخيطان مين راهم خارجين. شوف شوفوا الخيطان مين راهم خارجين. دروك واش غادي ندير؟ غادي ندخل 4 خرزات في هذا الخيط. شوفوا البنات راه عندي 4 خرزات. شوفوا كيفاش غادي ندوروا الخيط تاعي. شوف غادي ندوره من هذه الجهة وغادي ندخله في هذه اخر وحده. كنا ديما نخدموا باول وحده الخرزه الاولى، دروك لا غادي نبدلو، غادي ندخلو في اخر خرزة ما فيها لا عقده لا والو، غير بخيط واحد. هذا الخيط نسيناه صاي، غير هذا الخيط اللي راه داخل فيه هادو 4 هو اللي غادي نعاود ندخله في هذه الخرزه. غادي نشكلو غرزه رباعية طائره. شوفوا انا نقدمها هنايا، شوفوا كيفاش خرجت، راكم تشوفوا. دروك هذه ما راهاش ثابتة، شوفوا كيفاه ما راهاش ثابتة. باش نثبتوها خصنا نخدموا دروك بهذا الفوقاني، غادي ندخل فيه، صبروا باش تفهموا. هذا الفوقاني غادي ندخل فيه 2 خرزات. هنايا راه عندي 2 خرزات. اي دروك غادي ندير العقدة تاعي normal، غادي نعاود نرجع في هذه الخرزه، وهذه اللي كنا دايرين فيها العقدة هذه اللي قلت لكم الطائرة، غادي ندخلها في هذه الدائرة بهذا الشكل ونسحب. دوك تثبت هذيك الغرزه، دوك تثبت. شوفوا كيفاش تحصلنا عليها. شوفوا هي رانا في النص تاع ال M، تاع حرف ال M. شوفوا البنات دروك غادي هذه الجهة التحتانيه اللي قمت تنتبهوا بزاف الخيوط اللي انا نخدم بهم. انا راني نحاول قدر المستطاع باش نفهمكم. شوفوا هذه الجهة التحتانيه غادي ندخلوا فيها 3 خرزات. هذه نسوها، هذه ما تخربوش فيها دروك. هذه غادي ندخلوا فيها 3 خرزات. شوفوا هنايا غادي ندير نرفع حبه، ندير العقدة تاعي هذه. هذا الخيط اللي قلت لكم ما تخربوش فيه دروك غادي ندخلوه في هذيك الدائرة، ايوا ونسحب. حاجة سهلة، نقول لكم غير شوية تركيز وصح، ماشي حاجة. شوفوا الخيط من ولا يشوف ولا في الجهة الفوقانيه، راكم تشوفوا الخيط من ولا يشوف. دروك اش غادي نديرو؟ غادي هاد الجهة الفوقانيه ندخلو فيها 2 حبات من الخرز، غادي نديرو غرزه ثلاثية. شوفوا هنايا غرزه ولا 2 حبات خرز، غادي ندخلو الخيط هنايا ونعاودو نسحبو بهذا الشكل. شوفوا البنات كيفاش نتحصلوا عليها. دروك غادي في هذا الخيط ندخل 3 حبات من الخرز، غادي نرفع حبه باش ندير العقدة تاعي، وهذه ندخلها هنا بهذا الشكل. شوفوا الخيوط من راهم خارجين. دروك غادي هذا الخيط ندخله في هذه الحبة، شوفوا كيفاش تحصلنا عليها. دروك غادي ندير 2 حبات في هذا الخيط. غادي ندير العقدة تاعي، نعاود نرجع الخيط وهذا يدخل هنا ونسحب. شوفوا ولات تشوف ولا الخيطان يشوفوا تحت، راكم تشوفوا. دروك غادي ندخل 2 حبات منه وحبه منه وندير العقدة، نعاود تشكل عندي غرزه رباعية، نعاود ندير 2 حبات منه وحبه منه وندير غرزه، تشكل عندي غرزه ثانية رباعية، نعاود ندخل 2 حبات منه وحبه منه وندير العقدة، وتتشكل عندي الغرزه الثالثة، غرزه رباعية الثالثة. باش ما نطولش عليكم والفيديو ما يجيش طويل وممل، غادي نكملها ونولي. هاني بعد اللي كملته، شوفوا درت وحده 2 3 نفس الطريقة كما درت منها ماشي حاجة. دروك هادو الخيوط غادي ندخلهم من ما بين العيون ما بين الغرز ونلاقيهم مع بعض وندير العقدة تاعي ونقطع الزائد. بعد لي كنت كملتها، شوفوا راني خادمه 2 نماذج كيف كيف. دروك غادي نلصقوهم. شوفوا البنات باش تفهموا، راني دخلت حبه في المنتصف. كما راكم تشوفوا. دروك غادي ندخل جهة تاع خيط في هذه الحبة اللي مقابله، وجهه تاع الخيط الزوجة في هذه الحبة. شوفوا البنات، كل خيط ولا كل حبه راه خارج منها خيط، راكم تشوفوا. دروك غادي نسحب، شوفوا كيفاش تحصلنا عليها. لقى الحبة هذه تكون هنايا في المنتصف، هذه الحبة اللي كنا درناها تكون في المنتصف. غادي دروك نجيب حبه تاع خرز اخرى نكروازيها ما بين الخيوط، هذا الخيط ندخله فيها وهذا الخيط ندخله من الجهة الاخرى بهذا الشكل، يكونوا مكروازين، فاهمين؟ ونسحب. راكم تشوفوا. دروك حبه ولا هذا الخيط غادي ندخله في هذه الحبة الموالية، في هذه، صوروا تشوف هذا الخيط غادي ندخله في هذه الحبة الموالية. نقدم لكم هنا خير. شوفوا هذه الجهة، شوفوا هذه الجهة تاع الخيط هذه لها خارجه منها، غادي ندخلها في هذه الحبة تاع اللؤلؤ بهذا الشكل، والجهة الاخرى ندخلها في هذه الحبة تاع اللؤلؤ، يعني اللي تكون مقابله directe. صحيح، حاجة سهلة في التركيب مع بعض سهلة. و déjà راني درت لكم شحال من الفيديو، شحال من حرف، وهذاك الفيديو تاع البارح تاني نفس الطريقة. كاع لا قادر ما فهمتوش هنايا تغدو في هادوك تكذبوا رواحكم. شوفوا دروك كم تشوفوا، مهم تكون هنا غرزه رباعية، غادي تقفلوها كاع بغرزه رباعية، تما كاع تزيدوا في هاد العيون كاع ما بيناتهم حبه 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 تاع خرز. شوفوا البنات، وغادي نسحب. شوفوا اي دروك غادي ندخل هذه الجهة في هذه الخرزه وهذه الجهة في هذه الخرزه، وندخل خرزة نكروازيها وهكذا كمل كاع عليها صاير داير. كان هذا هو الشكل النهائي تاع الام. شوفوا كيفاش خرجت الخدمة متقونه ما شاء الله. شوفوا كيفاش. بالنسبة لهذا التبلاع لما فهمتوش ولوا الفيديوهات السابقة دوك تفهموا، لخاطرش غير خدمة واحدة. وبالنسبة لهذه كاع لما فهمتوش حاجة غير بشوية بشوية في الفيديو دوك تفهموا، ركزوا غير بشوية بشوية دوك تفهموا. زعما كي نحاول قدر المستطاع باش نفهمكم خطوة بخطوة، وسمحوا لي الا كان الفيديو جا طويل باش نفهمكم. راكم عارفين. بالنسبة للاخوات الاخرين المتتبعات اللي طلبوا مني حروف اخرى، كل مرة وندير حرف ان شاء الله، غير ما تتقلقوش. هنايا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في رواحكم، في امان الله، مع السلامة. وقبل ما ننسى ولا قبل ما ننسى، بالنسبة لثمن البيع تبعوها 15 000. مع السلامة.